كانت سهلة الهريبة ما؟ ورجيني لشوف بعد هي. لك كسر الشباك. انت شو عملت ولك لشو واقفة هيك؟ هلا بتجرحي حالك، اطلعي يلا. لا مو طالعة، روح من هون. نفس، لا تخليني فوت، اطلعي. يا ويلي شيخي، شو عم تساوي؟ ولك روحي طقت منك ولك. بقلت لك وبحط نهاية لهالقصة يا طاهر، بنصحك تروح من هون. يلا طاهر يلا. طيب تكرم، كمان أنا بدي أحط نهاية لهي المسألة. لهيك أنا بدي أطلب إيد بنتك نفس بشرع الله وعلى سنة الله ورسوله. شو عم تقولوا لا؟ طالب إيد بنتك. ولك مجنون؟ حدا بيطلب ايد بنات العالم وبهالوقت؟ إيه شو أعمل؟ شفتك حامل الجفت ومن حلاوة الروح عم قول هالحكي هلأ. يا الله دخيلك. انت موافقة يا بنتي؟ لا مو موافقة. سمعت مو موافقة. بعرف كيف خليها توافق. لو سمحت هذا شيله من وشي شيخي. نفس. ما تفوتي على هي الأوضة رح تجرحي حالك.